السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير، يا هلا وغلا. حياكم الله جميعا وأسعد الله مساءكم وجميع أوقاتكم بكل خير. متابعينا الكرام الأفاضل أهل الطيب، الله يحييكم جميعا. شوفوا هذه بعض عائلة منتجات ميسم الورد الطائفي. وفي الدهن العود الهندي، دهن عود الشيوخ، هذا مستخلص بثلاث الورد الطائفي. هذا تراب مسك الغزال الطبيعي، من أجود أنواع تراب مسك الغزال الطبيعي. طيب هذه خالصين منها، هذه من منتجات ميسم. اليوم ميسم جمعت هذه كلها زي كذا، تمام. جمعناها لكم بطريقة هو مخلطاتنا يعني من أول، بس أوريكم. هذه المكونات اللي تشوفونها واللي وريتكم إياها، هذه ميسم الورد الطائفي. جمعت لكم إياها في الحج بطريقة لا تشبه أي طريقة. شوفوا في القطارة هذه ليش؟ مع انتشار الأوبئة والأمراض، أسأل الله أن يحفظنا وإياكم بحفظه. القطارة هذه جميلة جدا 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 في التطيب. شوفوا يا إخوان، شوفوا طريقة التطيب بالقطارة. تضغط من فوق، تقطر قطرة، تبى قطرة ثانية، قطرة ثانية. جيت بتقطر طيب واحد، بطلت يمديك توقف. جميلة جدا. نحن أيضا في ميسم الورد الطائفي احترمنا الجميع. ما هو فرضا الرأي خلاص تاخذون تخلط هذا بس، لا. أي منتج تبغاه من ميسم الورد الطائفي بإمكانك تكتب أبغاه في القطارة، حتى نفاذ الكمية. أي منتج من منتجات ميسم تبغاه اكتب في الملاحظات أبغاه في القطارة. الربع تولة ترى ما يعبيه، هذا حجم الربع تولة داخله. أسأل الله البركة لنا ولكم جميع المسلمين. بحط لكم رابط للقطارة، قطارة الطيب، نسميها قطارة الطيب. المنتج هذا اخترنا لكم فيه المنتجات اللي علمتكم إياها، خلطناها بطريقة مميزة. أتحنا أيضا البيع. أي منتج تبغاه فارغة ما نبيعها. أي منتج تبغاه اطلبه واكتب في الملاحظات أبغى القطارة معه، أو أبغى المنتج يكون في القطارة، وإحنا حاضرين. أسأل الله البركة لنا ولكم لجميع المسلمين، آمين. قطارة الطيب آمنة جدا، لو انضغطت في الجيب أو ما يضرها ولا يتسرب منها أي شيء. والدهن ما يوصل هنا.